السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم طاولتين تاع البارح والبارح. هنايا اول حاجة راني نقلي في البصلة، قليتها مليح parce que راني حابة ندير دوارة، وانا الدوارة تاعي في الحقيقة طيبتها غير في الماء في الكيكوطة. بعد ما طابت نص طياب مليح، حكمت الطاجين تاعي قليت البصله غاية parce que هي تحب البصله bien، ودرت الدواره تاعي، وهنا درت حفنة تاع حمص، ودرت les épices كمون، الملح، راس الحانوت، الزعفران، فلفل احمر حلو، اي ومرقت ودرت الحمص تاعي اي طيب. اللي بغى التفاصيل غاية تلقاها في القناة تاعي. هذه هي طاولة تاع البارح. هنايا سلطة مشكلة بالباربا والخيار وكاع. شوفوا ديك الريحة وديك الدواره كي دايرة، الله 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 الله. وانا التمر كالعادة الطاولة تاعي، وزدت هنايا ميني بيتزا خدمتهم والحريره وال thon، عفوا قلت لك ال thon فلفله. هذه هي المائدة تاعي. وهنا جا في خاطري كاس اللبن، كنت نحل صيامي باللبن. هذه هي الطاولة تاع اليوم السابع. ونروح للطاولة تاع البارح، اليوم الثامن من رمضان. كذلك درت هنايا سلطة غير خيار وطماطم وزينتها بالبيض، وقليت هنايا البطاطا ودرت فيه قليت المرقاس ودرت فوقه المرقاس. وهنايا درت طاجين جلبان، بصح ما درتهش باللحم، درته بالكفته وجاء روعه، الحشاوه حلو حلو حلو. كيفكم حبيباتي؟ واكيد انا قلت لكم المايده لو كان حس 30 يوم فلفله. وهنا درت البوراك، الدواره كانت باقية لي تاع البارح حميتها، والحريره اكيد. وهذه الحريره ما درتش حريره، درت شربه فريك وجات تاني روعه. ودرت المطلوع وكالعادة هاي ولادي نعطيهم. هذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو خفيف وظريف. نلتقي في وصفه اخرى باذن الله تعالى، وما تنسوش الصلاة وقراءة القران، وما تنسوش ندعو لبعضياتنا، وان شاء الله كاع اللي حاجة اللي راها في قلبها تتحقق لها. وهنا في الاخير بغيت نوريكم غير الفنجان قهوة مع les tartelettes درتهم بال citron، ذوق الليمون والزلابيه الشامية كالعادة. مع السلامة الزينة تاوعي، نقولكم نحبكم ومرحبا بكم في قناة تاعكم.